أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. الله الله. لا تبديل لكلمات الله. سبحان الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ذلك هو الفوز العظيم.